الشوكة بحلقي. خالتي قوليلي كل شي تمام؟ بتمنى شوريا ما يكون مزعوج كرمال نتيجة التحاليل. ايه حبيبتي، شوريا منيح، بس الدكتور قالنا انه بانفاري لازم يضل موجود هون لحتى يتعافى كليا، ولهيك فاندانا وعيلتها كمان وافقوا انه يضلوا عايشين بديلي. خلينا نروح نشوف. ايه ماشي يلا. خلص لا تقلق. طيب ما هيك؟ هي كانت ميتة، حتى عيلتها عملت مراسم الدفن الأخيرة. ما حدا رح يزعجكن هون، بيتنا بآخر الشارع، وإذا احتجتوا أي شيء ابقوا خبرونا. انت شفت شو اللي صار؟ ايه شفت؟ ماما جابنا البطل من فترة لهون، بتتذكري؟ ماما وانتي كمان هون غبتي عن الوعي. امي تذكرتي؟ ما هيك شوفي، قصدي فاندانا. شو سعرها هي لو واحدة سمحت؟ من هي. اعطيكي من هيك. ستي اهدي حبيبتي. خلص. شو عم يصير معي؟ ليش حاسة إنه هالشارع كتير مألوف علي؟ شو هالشعور الغريب هاد؟ شوفي ايه بنتي، ماشي تذكرتي شي؟ ماشي. خلصنا مدام، نحن تعبنا حاجة بقى تفتلونا هون وهون، خدونا على البيت وبس. ايه طيب روح على اليمين. طيب ايه مثل ما بدك. امشوا، نحن رح نلاقي البيت لحالنا، الإسعاف رح يوصل بعد شوي. إذا احتجتوا أي شي أعطيني كمان خبروني. واحدة. شكلهم ظريف. ليكا هاي وصلت سيارة الإسعاف. يلا تعالوا لهون. خالتي أنا قلت لك وبرجع بقول لك إنه ماندار هو اللي ورا هذا الشيء.
عم يلعب لعبة كبيرة صدقيني. من جهة قال إنه مهك هي فاندانا، بس هو عم يطلع مع بنت تانية غيرها صدقيني. أنا شفته هو وياها سوا. لهذا السبب تماما ما خلى مهك تضل معنا لوقت طويل، بس أنا ما رح وافق على هالشي. لو شفت الطريقة يلي اطلعت فيها على لافتة الشارع، أنا هلأ صرت متأكدة أكتر إنه هي بنتنا مهك. أنا رح أعمل كل شي بقدر عليه لحتى أذكرها مين بتكون، ورح تشوف. أنت السبب اليوم إنه مهك رجعت لنا يا ابني. أنا بتمنى إنه تسامحني. كنت عم لومك كل هاي الفترة الماضية وما اهتميت بوجعك، وكمان فرغت كل عصبيتي عليك إلك. أنا آسفة. خالتي أنتي من عائلتها لمهك، يعني من عائلتي أنا. بقدر أتحمل عصبيتك. هلأ خلينا ننسى الماضي، المهم هلأ إنه نرجع مهك. خالتي أنا بحاول اتصل فيكي بعدين. ماشي. شوريا ابني، تحليل الحمض النووي أثبت لنا إنها هي مو مهك، هي فاندانا أمه لنيف. ما رح تتقبل الحقيقة؟ أمي أنا في عندي شغل، منحكي بعدين. شوريا رجاء اسمعني، انت عم تدمر حياتك وحياتنا كلنا، حاجة تضل عنيد لهي الدرجة. لا تعمل هيك. شوريا آرشي أنا آسف، أنا ما كان قصدي إنه أذيكي، بس رجاءً في عندي طلب، بس بعدي عني لو سمحتي، كم يوم بس، وخليني أول شي حل أموري. وهي مهك بتكون حبيبتي، ورح رجعها إلي لو شو ما كان الثمن. وبتشوفوا وهي مهي بتكون حبيبتي، ورح رجعها لو شو ما كان الثمن. وهي مهي بتكون حبيبتي، ورح رجعها لو شو ما كان الثمن. إذا ما قدرت آخذ شوريا وأنتي ما رح تقدري تاخدي مهك، أنا بكرهك، أنا بكرهك. نيف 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 تعال لهون. نيف ماما يا ماما، نحن فينا نضل هون؟ شش، خلص وطي صوتك شوي. انت بتعرف انه جدك بحاجة للراحة. أنا جهزت الأكل. قولي لي ماما، هلا ايمت رح تخلص استراحة جدي؟ امي بدي روح معه مشوار وغني انا وياه كمان. كيف يعني طلعت نتيجة التحاليل لصالحي؟ هاي مو فاندانا. كيف طلعت النتيجة هيك؟ طيب شو عم يصير؟ ما عم افهم. امي انت لازم تعطي جدي كل الادوية هلا، وهيك وقتها رح يصح ويطيب بسرعة. هي انت ما بتبطل حكي؟ بابا انا بحكي كتير لانه الحكي حلو وهو هوايتي المفضلة. انتبه، الأرض مو متساوية.
ماما انت كيف عرفتي انه الارض مو متساوية؟ أنا كيف عرفت؟ شو عم يصير؟ هذا الشارع وهذا البيت كل شي حاسسته مألوف. فاندانا صار وقت دوا بانفاري مو هيك؟ نيف يلا. شفتي؟ انت بتعرفي شو عم يصير معنا؟ قولي لي كيف عرفت بخصوص الارض هي؟ ما عم افهم، فجأة بتعرف كل شيء بخصوص الشارع والارض. هذا يعني انه هي بتكون مهك. انت عم تسمعيني؟ ايه عم بسمعك وفهمت عليك. لو انه انت سمعت مني كنا كلنا مبسوطين بالرجعة على ريشي كيش هلأ. كله بسببك، ولهيك هلأ أبوك بالفرشة بين الموت والحياة. هاي نتيجة القرارات الخطأ يلي أخذتها. هلأ تصرف. بكفي امي ها؟ اذا انا هلأ بعصب رح تصيري انت كمان عم تموتي مثل ابي موت بطيء. انت بتعرفي شو رح يصير اذا بترجع لها ذاكرتها؟ رح ترجع لعائلتها، وابي كمان رح يضل بالمستشفى، وانا رح اروح على السجن، وما رح يكون عندك وعند نيف حدا يهتم فيكم ابدا. ما رح اسمح للخوف. من بكره ينزع لي الحاضر، وانا هلا ما رح يهمني شيء. إذا مفكر تضرنا روح عيش لحالك. مفكر إني خايفة منك؟ أنا هلأ مستعدة أخبر الكل بحقيقتك. أنا إذا بموت أو بعيش ما بيهمني، لهيك لا تخوفني. انت لازم تفكري بفاندانا. شو رح يصير إذا هي بترجع لها ذاكرتها؟ قولي لي لشوف. خالتي انتي منيحة مو هيك؟ انت ما رح تبطلي تزعجيني؟ انا رح اعرف كيف الهيكي. لو سمحت بدي اياك تحجز لي مقعد هني. ماشي ابني، رجاء بدي اياك تحجز لي إلي مقعد كمان. امي، ماما رح يعرضوا فيلم بالشارع المساء، وما في داعي ابدا انه ندفع مصاري، اكيد يعني مجاني. نحن فينا نروح امي؟ نيف جدك هلأ مانو منيح وما فينا نحضر فيلم أكيد، وجدك تعبان ما؟ أصدقائي رح يبلش الفيلم خلال 10 دقايق، تفضلوا. لسه ما اجت. رح تجي. نيف
شفتي نيف؟ نيف؟ ايه؟ جبت لك هدية، تعال شوفها. طيب خليك هنيك. طيب تعال هون نلعب. أنا بجي، أنت خليك. إيه؟ شوي وبجي. نيف؟ نيف؟ أكيد هرب لحتى يحضر الفيلم. نيف؟ انت شو عم تعملي هون؟ قولي لي شو بدك؟ أنا بدي نفس الشيء يلي بدك يا أنت. إذا بدك ترجع عيلتك فأنت بحاجة لمساعدتي. على كل حال ما عندك خيار، لأنه أنا بعرف كل شيء عنكم، وأنا بعرف منيح إنه هي مو فاندانا، هي مهك. يا بطل، إذا عرفت أمي بهالشي رح تعصب مني وأكيد رح تبهدلني. استنى شوي، منحضر الفيلم. يلا تعال. وهلا شو ناويين تعملوا؟ يا جماعة أبو لنيف رجال كتير مأذي، بتعرفوا هالشي؟ ليش عم تحاولوا تستفزوه هيك؟ كم مرة نحن لازم نقلكن هي مانا ما هيك؟ حاولنا على الفاضي. شوف هلا رح نشوف هذا الفيلم. هذا المقعد أنا حجزته خصوصي لإلك، حتى أمك ما بتقدر تشوفك هون. شو رأيك نروح ناكل بطاطا؟ أنا رح آكل سندويشة بطاطا وكاسة لبن كمان. طيب معناها تعال معي. روح. ليكي في محل قريب من هون، خلينا نروح. لا ما أنا طيبة، بنجيب وحدة أطيب من هنيك. يلا تعال معي. يلا. نيف رح اضطر اني يكون صارمة معه اكثر من هيك بكتير. نيف بعدي من وشنا، خلينا نشوف الفيلم. اسف. يلا بعدي هيك لو سمحتي. نيف انا وين بدي ادور عليه هلا؟ مهك تذكري مهك، هي انتي كنتي عم تمشي باتجاهي وقتها. حاولي مهك، كنتي تخجلي،
لما أطلع فيكي بنظرة حب. حاولي مهك. بدي تتذكري اليوم اللي صرتي فيه مرتي. حاولي مهك تذكري إنه أنا وإنتي تزوجنا بعض وصرتي ملكي لآخر يوم بعمري. तेरे संग यारा खुश रंग बहारा तू रात दीवानी मैं जर्द सितारा. حاولي مهك تذكري كيف كنتي تحسي بالأمان وقت تكوني معي. حاولي مهك تذكري حبنا لبعضنا. تذكري خناقاتنا أنا وياكي لما نتقاتل أو لما نتصالح سوا. حاولي مهك كل هدول الذكريات الرومانسية اللي قضيناها تحت ضوء القمر والنجوم. شو أعمل لتتذكري مهك؟ حاولي إنه تتذكري الحب الكبير. أنا كتير حبيتك مهك من كل قلبي، حتى قلبي مشتاق لك يا مهك. صدقيني حتى الموت ما بيقدر يفرقنا. حبي لإلك، حبي لإلك ما في له حدود أبداً يا مهك. شو أعمل حتى تتذكري؟ بعد خذ هي. رح ورجيك. شوريا مهك بعد عنك. بعد فندانا يا بطلي شو صار لأمي؟ أمي شو صار لك؟ أمي شو صار لك؟ شو صار أمي؟ أمي أمي اتركها. أمي استنى على مهلك ابني. اهدى ابني. مهك رح تكوني منيحة. أمي اتركيني أخدها.
يلا اتصل بالدكتور، شوري انتبه، خليه يستعجل دير كمان. بالك. ايه لحظة فوت لهون. حبيبتي الو، ايه بيدي، هي حبيبتك رجعت. ماندار، هي نادت هلا اسم السيد كنا، وكل شي رح يخرب هلا يا ابني. لا ما رح خلي هالشي يصير بنوب. بتمنى انه هو ما يغلط. دكتور خبرني شو بقى أمي هلا؟ هي ما فيها شيء، بس هي تعبانة شوي هلا. بس دكتور أمي رح تتعافى بسرعة مو هيك؟ نيف، ايه هي رح تتعافى بسرعة. بظن انها غميت بسبب صدمة نفسية وضغط دمها مرتفع. إذا الموضوع بتكرر مرة تانية ممكن تكون مميتة وتتعرض لنزيف دماغي. بالإضافة للأدوية أنتوا كمان لازم تعتنوا فيها كتير. أكيد رح نعتني فيها. نحن رح نقدم لها عناية خاصة كمان، ورح نخلي مهيك قدام عيوننا على طول. بس تقرير الحمض النووي بيأكد انه هي فاندانا يا دكتور. بس اذا هالبنت كانت فاندانا، شلون بتنادي باسم السيد شوريا قبل ما تغمى؟ نادته قبل ما تفقد وعيها. لانه يا عمي هي بتكون مهك كنا. كلكم سمعتوا انه مهك نادت باسمي وهي قالت لي شوريا، ما سمعتوها؟ كنتي؟ هي منيحة هلأ؟ دكتور أنا بقدر آخذ فاندانا على البيت بس ترجع لوعيها؟ أكيد لا. هلأ صار لازم تكوني فهمتي إنها مهك، بنتنا مهك. أنت ما شفتي كيف بنتنا مهك نادت اسم زوجها شوريا من شوي؟ معقول لساتك رافضة تصدقي إنها مهك؟ طيب يا سيد شوريا، أنا بستأذن، لازم تعتني فيها كتير منيح. لا ممنوع، أنا يلي رح أعتني فيها، هي بتكون مرتي. أنا هلا برجع ستي. ليك هذا هو، هذا الزلمة اللي جابها لمرتي بالقوة على بيته. رجاء ساعدني، لازم تاخذ لي حقي منه. وإذا أنتم ما تصرفتوا وقتها أنا ما رح أرحمه بنوب. سيد كنا، إذا أنت عن جد جبت مرته بالقوة لعندك فأنت لازم تجي على مركز الشرطة. شوريا عمي. لك خلي يقرب. انت من امتى بتشتغل بدلهي؟ شو؟ شكلك جديد، لانه لو انت محاول تجيب معلومات عني بشكل شخصي لعرفت انه شوريا كنا ما بيروح بنوب على مركز الشرطة. برأيي لازم انك تعتقله وتشبعه ضرب لهذا الزلمة. طيب مو مشكلة، خليني حل هالقصة قدامكم فورا. حضرة المفتش، ايه كيفك؟ أنا بخير. تفضل. المفتش بده اياك، رجاء تبلغه من شان شو انت اجيت لهون. احكي معه. لا سيدي، لا سيدي، آسف سيدي، أنا غلطت. حاضر. أنا كنت خسرت وظيفتي بسبب حضرتك، نلع من هون. شو المشكلة حضرة الشرطي؟ كيف بتتجرأ تشتكي على هيك زلمة إله مكانته؟ روح من هون. حضرة الضابط، يلا امشي. مرتي عنده. يلا امشي. لازم تجيب لي مرتي. تعال برا. يلا امشي معنا. يلا. يا أستاذ، ماندار واحد مجنون، رجاء سامحه. عمل لك امشي بقى. يلا بقى. يلا. واحد ما بيفهم. إذا أنت هلأ خلصت من هالحركات المولدنة، تعال نحط خطة ذكية. الخناق مو حل لكل مشكلة، أحياناً لازم تتصرف بشوية ذكاء. أنا ما طلبت منك ما تتدخلي بأموري الشخصية. أنا مو بحاجة لمساعدتك.
الرجال الحقيقي ما بيحتاج مساعدة مرة بحياته. روحي اتركيني انت وافكارك السيئة. رح يجي يوم تترجاني فيه مشان ساعدك يا ماندار. ما بيفهم. مهك اصحي يا بنتي. مهك بترجاكي تقومي لأنه الكل ناطرينك هون. شو عم تقول؟ مهك شو عم تقول؟ خالتي شو في؟ أنا شو صار لي؟ شو في؟ لا مهك، عرفت انك رح ترجعي لي وكنت بعرف انك رح تتعافي كمان. انا بحبك مهك. شبك شو انت جنيت؟ قلت لك 100 مرة انه انا مو مهك، ليش ما عم تفهم علي؟ نيف، وينه نيف؟ انا لازم اشوف نيف. مهك لا تبلش بالموضوع، صدقني مثل ما قلت لك انا ماني مهك، وقلت لك انه انا اسمي فاندانا وبكون امه لنيف، ليش ما عم تفهم علي؟ أنا ما بعرف شو اللعبة اللي عم تلعبها، بس بدي إياك تفهم إنه أنا ما رح أتساهل مع هذا الموضوع أكثر من هيك بعد هذا اليوم، فهمت؟ كل اللي بدي إياه إني أكون مع عيلتي، أنا بس بدي أكون مع ابني نيف ومع زوجي ماندار، بس أنا زوجك يا مهك، أنا زوجك شوريا. وأنتِ ناديتي لي باسمي قدام الكل، كيف نسيتي؟ كيف نسيتي هالشي؟ لا اسمعني، أنا عم أقول لك ماني مهك. ما بعرف أنت ليش عم ترفض إنه تصدق الحقيقة. أنا متأكدة إنه أنت لعبت لعبة كتير بشعة علي، وأكيد خدعتني مشان أقول اسمك. ضليت عم تورجيني كل هدول الصور اللي هنيك. اسمعني، أنا بترجاك ما بدي غير إنك تتركني بحالي. ليش عم تحاول تجبرني إني أقبلك كزوج؟ أنا ما عم أفهم عليك. ماما وقف. نيف مهك استني شوي، اسمعيني، نيف ما رح يصير له أي شيء. أنا بدي أشوف ابني نيف. خليني أنا أروح هلا، خليكي هون، ماشي؟ خالتي نيف اهدي. ماما تعال هون. وقف. انسى أمك هلا، يلا خلينا نروح. هاي اتركه. نيف تعال. هاي اسمعيني، انت فيك تضلي هون، وهن هلا صاروا عيلتك، ما هيك؟ انا بدي اروح هلا على بيتنا مع ابني نيف، لانه ما عاد اقدر اتحمل ابدا. انت هلا بدك اياها تضل معك كزوجة لإلك، مو هيك؟ لا رح تضل هون. اما بالنسبة إلي انا رايح من هون. لا، ما فيك تروح لأي مكان. أنا بدي أخبركم كلكم للمرة الأخيرة رح أقول هذا الشيء، إنه هذا بيكون زوجي وهذا الولد بيكون ابني أنا، وأنا بكون كنت عائلة تانية غيركم أنتو. أنتو بس قولوا لي ليش مصرين إنكم تدمروا لي حياتي الزوجية وعائلتي. أنا هلأ رح أقول هالشي للمرة الأخيرة. إذا أنتو بتحاولوا إنه تزعجوني أو تزعجوا أي شخص من عائلتي، وقتها صدقوني إني ما رح أرحم أي حدا منكم.
أمي بس المرة الجاية صدقيني إذا هي بس بتشك بهذا الموضوع وبيخطر لها إنه هي مهك بدل ما تكون مرتي فاندانا وأم ابني نيف، وقتها أنا ما رح أسمح لها حتى إنه تضل ببيتي ولا دقيقة واحدة، ولا رح أعطيها أكل مشان تاكل. لك شو مشكلتك أنت؟ أنا مو منعتك إنك تتصلي فيني؟ يلا سكري. तेरे बिन जी ना पाऊंगा, सचमुच मर ही जाऊंगा, ये तय है, ये तय है। हंसना रोना तुझसे ही, मेरा होना तुझसे। أنا رح أقول هالشي للمرة الأخيرة، إذا أنتوا بتحاولوا إنه تزعجوني أو تزعجوا أي شخص من عائلتي، وقتها صدقوني إني ما رح أرحم أي حدا منكم. أنا متأكدة إنها مهك. الكل سمعها لما كانت عم تنادي اسمك، بس ما حدا عم يقبل يصدق هالموضوع، ولا حتى مهك نفسها. المهم يلي بدي أقول لك يا هلأ إنه حتى لو مزعوج من هالشي لازم تتعلم إنك تتقبل الحزن بحياتك، لأنه هالشي ما رح يكون سهل عليك ابنه. يا خالتي أنا كنت عايش مع الوجع كل السنة الماضية، بس من لما رجعت مهك صار عندي سبب لحتى أعيش. أنا ممكن إني انزعج من هالتجربة بس ما رح استسلم. لا خالتي، أنا ومهك خلقنا لبعضنا، وأنا رح ضل عم حاول إني وصل لها مشاعري مهما كان الثمن. هي شو عم تعمل هون؟ خالتي شوي وبرجع لك، ماشي؟ شوريا، هاد لوين راح فجأة؟ أنا مو منعتك إنك تجي لهون، ليش اجيتي لهون؟ لأنه ببساطة أنا ما بوثق فيك بالمرة، لهيك أنا اجيت لهون. ليك اسمعيني كتير منيح، أنا بهالفترة معصب ومو رايق لك بنوب. إذا بتزعجيني بأي كلمة أو سؤال أو حتى تصرف، صدقيني أنا وقتها ما رح طول لحتى أقتلك وأتخلص منك بنوب. اسمعني يا أستاذ ماندار، ما بتقدر تخوفني بتهديداتك الفاضية، وحط هالشي ببالك منيح. أنا اسمي بيجلي وبنفذ كل حرف بقوله بلا تردد. أنا قادرة أخليك إنه تعيش حياة تعيسة كتير، وإذا بتفكر إنك تخونني صدقني وقتها أنا اللي رح علمك درس بحياتك ما رح تنساه يا حبيب قلبي. يلا روحي من هون. وإذا أنت بس بتتجرئي إنك تهدديني مرة تانية، كوني واثقة ومتأكدة إني رح أقتلك وما رح أرحمك بالمرة. يلا روحي من وشي بسرعة. أنا فكرتك بتخلي حياة الناس تعيسة، بس ماندار هانك وتركك وراح. بعرف إنك ما رح تقدري تعملي له أي شيء. اسمعيني، أنا بقدر إني ساعدك من شان تاخدي كل حقوقك منه، بس بشرط إذا بتساعديني بالأول. ساعدك بشو؟ سيارتي برات الحارة، رح أنطرك هنيك. مدام، شوريا أخذ بيجلي معه هلأ بالسيارة. شو هالحكي الفاضي؟ بتروحوا بتلحقهم فورا. حاضر مدام. تفضلي. شكرا. ارتاحي. أنا رح أقول لك شي مهم وبتخيل إنك تنصدمي فيه.
تفضلي. بس شو هذا؟ إيصال ب10 مليون. مدام بيجلي هلأ صارت موجودة ببيت شوريا. لازم تعرفي إنه أنت وماندار قصتكم كانت سيئة ومو منيحة، واليوم فجأة هو قرر لحاله إنه ينهي كل شيء وقال لك إنه تختفي من حياته وما اهتم فيكي. شو بدك تساوي؟ أنا كمان بعرف إنه البنت اللي عم يدعي إنها مرته فاندانا مو مرته، هي مهك، هي بتكون مرتي أنا. لهيك برأيي إذا بتساعديني بصير فيني اكشف حقيقة هذا الموضوع، إنه هالبنت هي مو فاندانا، هي بتكون مهك. رح أعطيكي شيك 10 مليون كمان. أنت ليش مفكر إنه ممكن أنا ساعدك؟ لأنه أنت ما في عندك خيار تاني غير هاد. إذا الكل عرف هالحقيقة إنه البنت هي مو فاندانا وإنه هي مهك، فوقتها حتى مهك رح تصدق كلامي ورح ترجع لي فوراً، ونيف بيصير وقتها فيني اتبناه، وبس ترجع مهك لإلي طبعاً ماندار لإلك، وانتي رح تاخدي فوقها 10 مليون، وبعد هذا الشيء بترجعي على ريشيكيش وبتبلشي حياة جديدة انتي وماندار. هذا حكي فاضي، أنا بعرف ومتأكدة إنك رح تخليهم يعتقلوه، أنا متأكدة من هذا الشيء كتير منيح. لا اسمعي، أنا هلأ رح أوعدك إنه ماندار ما رح يتأذى أبداً. عم قل لك مجرد ما ترجع لي مهك فيكي انتي وماندار تعيشوا بسلام، وبعدها ما لي أي علاقة فيه. فكري منيح. أنا رح ساعدك. شكراً كتير إلك. هلأ لازم روح على رشيكيش فوراً، لأنه هنيك رح أقدر لاقي أجوبة لكل أسئلتي، وبعد فترة قريبة مهك رح ترجع لي أخيراً.